تكفلي في السلعة ياك. وصاحبتي في باطل. Bon. هيا ديوت. الله يستعرب بك، حاجة هنا قلب اللوز، شوية ديو، شوية شربات، راكم محضر لنا رمضان في الحومه الله يبارك. والله غير شهيتني باش نخدم معاك يا ميو. والفريزو؟ عادي ما كان والو، الناس كاع راهم يبغوا يخرجوا للمارشيات وما يقضوا، ما فهمتش انا كيف ماهمش يعيطوا لنا، راه يقول لك حنايا نروحوا نشموا رمضان خويا، الناس راهم يتشهاو. Livraison كاين انا وكاين حسين، ما كاع راسك. اسمع ميو، واش رايك ما خممش زعما هكا الطابله تعطينا الجهة هذه اللي منا يا جهة البايط، كش ما نبهجوها احنا بشوية زلابيه منا وك تعرف. تسمى نص بالنص. بالك حاجة راكم جيتوا في وقتكم، بصح واجدين، عندكم livraison. Oui. نقول لك ما تقلقش. تاع ربي برك. اقسم بالله غير كنت شامها بلي كاينه خدمة معاك يا ميو، سبحان الله. سبحان الله. اسمع انت شوف ملي جيت لهذه الحومه، شغل ملي بديت نعرفك باللي انت ميو كاع كبير علينا ومنا وليد حومتنا، عرفتك باللي انسان مو خير وانسان تبغي الزواوله. صار عليك، اسمع تهلاو وما نزيدش نوصيكم على الزواوله. بالك هنا خسارة عليك. روح نقول لكم. هيا روح. Livraison complet رمضان علينا، خطاكشي. هيا رجل. هيا قلب اللوز. هيا ديال ديال ديال. هيا شربت. هيا ديال ديال ديال. هيا قلب اللوز. هيا ديال. احبس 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 احبس. الهضرة موكله مكل هنايا ما يستعرب به ميو. هاي l'affaire هادو كاع دراهم بيتزا كاريه بحينك. شوف ميو يحشر وي investit وحنا يبكي لنا على الكريدي. واش يحشر ويلا ما يودي ميو من ذاك العام عنده دراهم وحنا خدامين عنده. تسمى هو راهو ي avancer وحنا مازلنا بال moto ونروحوا نجرو و naviguer نلقطوا فيهم بالدورو. نسيت وقيله انت كي كنت عنده normal normal ميو نخدموا بنص يوم راك تعرف منا. شوف اسمع معليش نفكرك الفكرة هذيك تاع نص هما الفكرة ديالك هذه خلينا ماشي انت يا الجنة تاع القريوصه قاعدة هذيك القريوصه خضراء هكا ورده صفراء تقول ايه اروانا حيني اروانا حيني نص سومه باينة خويا. انا ما نكذبش عليك انا livraison نحسبها ال double خويا العزيز. هذه هي اخو. شوف باش النص اللي هنايا نعطوه الميو والنص تاعنا ندسوه في ال fourgon من هنا لقدامك تعرف نبيعوه بنص سومه. فيها عجباتك؟ ما نقدر نقول لك والو. السلام عليكم. السلام، كنت نسدك تجيني منا جيتني منا سبحان الله. يا خو قول لهم يكثر خيرك حق ما بعث لنا القفه. عاودها وقولها وش بيك غير ميو اللي يحسب لكم بالسومه. السومه؟ يحسب لكم غير الناس ماشي بزاف. يا خو من وقتاش قفة رمضان بالدراهم؟ علاه هذه قفة رمضان؟ قفة رمضان يا خو ميو من بكري بعث لنا قفة رمضان حتى باب الدار و jamais demanda منا دراهم. تسمى يصدق بتخبيه. ميو والله غير vrai زعيم على بالك. ميو كي جات هكذا اعطيني غير حق livraison ولا غير. علاش انت ما ديرش الخير؟ ولا شكون اللي يدير فيا الخير؟ انا ثاني normalement ندير قفة رمضان، كيف جيت الاخر وليت نصدق. الله يسمح دعنا بالخير برك. جيت نسترزق وليت نصدق normal. وانا انسان محقور ما عندي لا والي لا حبيب. حياتي فوتها زوالي كون ماشي ميو ما كانش كاع يعاوني في رمضان. الله يبارك تبارك. ما تبكيش عليا على بالي بلي غلطك ما تبكيش. لا وانا لا مانيش نبكي parce que غلطني، راني نبكي parce que انا دخلت فيها حيط ميو قال لي روح دير نص سومه تاع livraison خرجت هكا ما خرجت عندي والو. بصح شاي خويا تستاهل انت ما عندك والو زوالي. واش عندك واش عندك قول لي واش عندك. هاي طاحت القفه شد قفتك سوا عليك خويا سوا عليك. صح صح مسكين ما عنده والو، مسكين والو ما عنده، يا ربي فيلا كاع عنده. كنت فاهم مع ميو، كنت نشوفو. الو واش ميو؟ وصلتها له. واه بصح السيد دا ميو ما عنده والو مسكين، ما عنده والو، عنده فيلا قديمة والشابة غاضني يبكي بالدمعه ويقول لي ما عنديش la piscine، ما عندوش la piscine مسكين، ما عندوش. هو ميو لا هذا يستاهل قفة deuxième، راني جاي ندوها له، لازم ندوها له مسكين، لازم. صح مسكين ما عنده والو، غاضني مسكين، عنده والو، ما عنده والو، ما عنده 500 7000 متر، ما عنده والو. عظ موطو. الو oui، هو كاين كلش، السلعة راهي على راسها. شوف صاحبي naviguer local وبصحتك، روح عمر خويا. خسارة عليك، كاين détail، كاين جملة، واش حبيتي، سلعه على راسها، تحوش تفهم. هيا صح. اسمع، ما كان لها تقول لي naviguer شريكه، ما نفهمك من دروك، وقول لي هذه السلعة كاش نديروا بها. انا غابت لك، شوف ليكيديوها كامل، زيدو نبيعوا زوج موطوات اللي عندنا، نستيكيو هاد ال fourgon ورانا خدامين به. خو عباك projet الواعر كاع كاينه مسكينه، fast food متنقل، هذه نزيدو نريقلوها شوية، نبهجوها بشوية، وين تقلي وين تشوي منا طك direction بحر نقاروها واش نخدموا. frites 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 كي نكرو frites omelette frites omelette frites omelette، ونبه ندخلوا الدراهم والغاشي وياكل. imaginez نقدروا نزيدو حتى نبيعوا la crème chocolat vanille fraise les cornets، نديروا حاله محينه كريبوني cornet. هو مليحة. وكيف هضروك؟ اسمع، السلعة لازم نبدلوا لها بلاصة محينك، رانا مقابلين ميو مليها، راني خايف. ما تقلقش ميو تحاومتنا، على بالو بلي الريحون هذا هو المرسم. شنو نديروا؟ هيا نو. اسمع، اصبر، بالك يفيق ميو بلي السلعة راهي في المرسم. ما تكسرش راسك. واذا فاق اي راه فين راح؟ دمر من الغد معايا، بلع مليح. اصبر، بلع بالك تكسرها عليها. بلع دمر هنا عندي بلع. هيا ما كاش، هيا روحوا منا. هيا. هذا هو ميو اللي قلت لكم عليه بلي يدير الخير. انا محتاجين نعاونهم، والاخرين الباقي كاع فكرني. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. معك صحافة. مرحبا. الله يسلمك. احنا اسمعي، انت لازم تروحي للدار، شبك شنو يخصهم من عفسه حاجة يا حبابة. c'est bon؟ شربت؟ ايه انت شربت. وديور شكون يبيعهم؟ انا نبيع لك ديور. هيا خلاص. bon رانا دايرين حصة خاصة بشهر رمضان، والناس اللي تحب دير الخير بعثنا طفله صغيرة عندك. مرحبا. الله يسلمك يعيشك. كيفاش زعما نروح الكاميرا ونبان وكاع؟ نعم معك. وبصح معليش نقول لك، نقدر نقول لك بلي انا ميو وعندي بيتزا carrée كيما داري. مليح. ميو الصحة. لا. Bonjour. Bonjour، الله يبارك. الصحافة. نعم معك. قولي والله لا جيتوا عندنا الحومه ça m'a fait plaisir، وجيتوا عند ميو. هو ميو انسان مولا خير مسكين ويصدق، وانسان شوفي طيب، سما كي شغل كي تجي راه غير تقولي يمد لك نيشان واش بغيتي. بصح شاهي الحاجة الشابة اللي فيه وليده رانا حنا كولاد الحي تاعو، كريمو وحسينو، حنا هما ولاد الحي. عباك شادان قبض ال carnet تاع الكريدي ومسح لنا كاع الديون، الكريدي كاع راح، رانا الحمد لله. هو انسان الله يبارك. طيب كيما نقول، وما تحيري ما والو، كي تجي رايحة يعطيك زلابيه ويزيد لك القلب اللوز والشربات، كاع راسك. الصحافة شحال شابين. مرحبا فيك. هادو كما كتشوفيهم قلوبهم بيضين كبار تاع خير، جا اصلا هما فاتوني في الخير. شوف هذاك الكاميو معمر ماكله، هما غادي يفتحوا مطعم الرحمة هكا باش يخدموا على رواحهم. صح تبقي على خير. كما يقول لك المثل، اللي ما عنده الشهاد كذاب.